دونك انا جايه من القطاع الاقتصادي من الاندستري كما قلت انت. بديت انا في الثمانينات معناها vers les années 80 à la fin des années 80 دخلنا في الاندستري دو كابلاج فيسو الكتريك بور اوتوموبيل ضفائر الكهربائيه للسيارات. وقتها كانت هي جي في افيك اون ديفيزيون دو جينيرال موتورز هي مصنع السيارات. وهذوما وقتها جاوا لتونس باش يصنعوا هذه لي كابلاج مع شكون ديجا يبرودوي لي كابل الكتريك لي كابل اوتوموبيل. الشروط نتاعنا كان باش دخلنا معاهم في الشراكه هذه طلبنا منهم باش تكون خاطر هما باش يجيو لتونس يقول لك تونس خاطر اليد العامله ماهيش غاليه. قلنا لهم احنا راهم باش كان نجيو لتونس مش خاطر اليد العامله ماهيش غاليه، راهو احنا عندنا طاقه بشريه قويه وعندنا مهندسين وعندنا كفاءات، وكان تحبوا تجيوا نحبوا نفس المستوى التكنولوجي اللي تستعملوا فيه انتم في ديترويت في امريكا، ولا اللي تستعملوا فيه في شتوتغارت في المانيا، خاطر هما يصنعوا لي فواتور اوبيل ان المانيا في هذا. دونك قلنا لهم هذا جاي لتونس باش تعمل دو مانيوال اتسيتيرا ونقعدوا احنا ان سيتواسيون دو سوبورديناسيون، وكاين هذاك ماهوش مقبول. ولا بارتي انتيليجونت الكل لازمها تكون موجوده في تونس، خاطر هما كيف كانوا يصنعوا هذوما لي كابلاج في امريكا يصنعوهم في المكسيك، ولا بارتي انتيليجونت كانوا يعملوها في ديترويت، معناها تو سكي لوجيستيك لي زيتود الدراسات كل يعملوهم غاديكا. قلنا لهم احنا راهم الدراسات واللوجيستيك كل شيء لازمها تكون في تونس. وحتى كان ثم هي معناها تكنولوجي جديده كل احنا نكونوا المهندسين نتاعنا، تنجم يجينا مهندس الماني ولا امريكاني ولا نكونوا مهندسين نتاعنا ومن بعد ناخذوا الاستقلاليه نتاعنا واحنا نكونوا معناها بارتي برونونت، تكون ان بارتناريا غانيون غانيون وين هذاك. وهذاك كانت تمشي. كيف بديت انا في المشروع هذا كنت شيف دو بروجي. كيف بدينا وقتها كنا 30 بيرسون 30 ديريكت، وبشويه بشويه معناها كيف خرجت انا بعد دخلت بعد في السيكتور في لاغريكولتور والاغرو اليمونتير تعدينا 3500 شخص. وكان ان تو دانكادرومون الفي كلهم مهندسين توانسه. والمهندسين توانسه علاش انا باقي كي نحكي ونقول احنا رانا عندنا قوه في الطاقه البشريه نتاعنا المهندسين نتاعنا. لي انجينيور تونيزيان كي يمشيو اون فورماسيون اي سون فيت روبيري خاطر اي سون انوفاتور ذكيين يحب يتعلم يحب يعرف، وفي ساعه تلقاه يولي هو بيدو معناها عنده دو لينيسياتيف وكوميسيون معناها افيك بوكو دو موديستي خاطر يحب يتعلم معناها كومونيبونج يفهموا. Donc, هذاك هو سر النجاح، معناها créer la culture de l'entreprise, développer, travailler sur هذيك la recherche et le développement مهم ياسر. خاطر كي تقعد انت اللي صار في قطاع التكستيل بعد دي années 70 هذاك تغير. بعد الناس يجيو من الاول يعطيك كان انت لا بارتي مان دوفر ولا بارتي كونسيبسيون اتسيتيرا يعملوها لبرا. احنا قلنا معناها في الحكايه هذه ما مشيناش فيها، وهذاك هو سر النجاح معناها. وتونس دايوغ احنا بدينا الاولانيين في تونس على الحكايه هذه لا كونيكتيك والكابلاج وكل، ومن بعد اكبر لي بلو غراند مولتي ناسيونال في الميدان هذاك جاوا لتونس سون انستالي ان تونيزي على خاطر فهموا اللي تونس فيها دونك لي انجينيور كيل فو. كيما قلت لك لو تو دانكادرومون تونيزيان il est supérieur à 25%. معناها المهندسين ولي تكنيسيان اتسيتيرا كلهم كانوا توانسه. دونك هذه امبورطون. نفس الشيء انا بعد بديت في الفلاحه في 94 وعاديا الناس يمشيوا من الفلاحه للصناعه، انا مشيت من الصناعه للفلاحه. والاندستري اوتوموبيل est considérée comme la mère des industries في العالم الاندستريال. باقي معناها ناخذ المثال نتاع هذه جنرال موتورز كانت وقتها لا بيريود دور بعد تغيروا برشا اشياء. كانوا يخدموا اون بارتناريا افيك هارفارد توت لي نوفيل ميثود دو مانجمنت الحاجات الجدد معناها لي نوفيل ميثود يبداوهم مع في الاندستري اوتوموبيل. دونك دخلت الفلاحه دخلت بالفكره نتاع لي معناها البيرفورمانس دابور واللي سيرتيفيكاسيون معناها الجوده. الطاقه البشريه لازمها عندها اهميه كبيره. تطوير الطاقه البشريه معناها الناس اللي يجيو يلزمهم يتطوروا. والحاجه المهمه اللي احنا يلزمنا احنا نتاقلموا مع ثقافه تونس، ثقافه شخصيه التوانسه. ما نجيش انا نقول انا هاو ثم ميثود في اليابان ناجحه نجي جو لابليك اكزاكتومون نقول خاطر الجابوني والجابوني مختلف من التونسي. التونسي كيف
يتأقلم مع الثقافة نتاعو ينجح نفس النجاح. اما كي تحب انت تغير الناس يحب لك اجيال. باغ كونتر كيف انت تتادابت على كولتور دو بيي معناها سي ديفيرون. وهذاك اللي هو كان مهم ياسر. خاطر نشوف انا في المثال في المكسيك، بخون ليكزامبل دو مكسيك، من الاول كان في المكسيك هما في المصانع نتاعهم تو تغير كل شيء. المصانع نتاعهم يجيبوا لهم مثال مدير في الطاقه البشريه، مدير امريكاني ما يتكلمش المكسيكي، يجيبوا ما يحبوا ما نجحتش معاهم. خاطر الثقافه احنا مثال في تونس ثقافتنا اللي يبدا يخدم اول حاجه يحب يملك دار، يحب يملك دار. دونك انت يلزم هو في ليفولوسيون تاع الكارير نتاعو يلزمها ليفولوسيون سو في رابيدمون. بيان سور واحد ثم ان سيستيم ديفالواسيون يلزمك تكون، ويلزم هو يكون يحس روحه مرتاح، ويلزم يحس روحه يسو ديفلوب، ثم نوسيون دابارتونونس للشركه كيف حتى للبلاد نفس الشيء. احنا معناها انا باقي تو نحكي على جو بار دو سيكتور ايكونوميك، مي النجاح في السيكتور في الاندستري وكل هذاك اون بو معناها فير لا باراليل وننجحوا في حاجات اخرين. واحنا نعرفوا اللي في تونس نشوفوا المغرب العربي الكبير اكبر كفاءات موجودين في تونس. معناها تشوف البورسنتاج تاع المهندسين وتاع ليليت وكل ثم ان بورسنتاج تري إليفي في التوانسه. دونك احنا نجموا معناها نراهنوا على هذاك. دونك كيما قلت لك في الفلاحه كيف دونك مشينا دخلت في الفلاحه، انا من الفلاحه ومن بعد في لاغرو اليمونتير. خاطر معناها لازم تكون لا فالور اجوتي مهمه. خاطر الفلاح هو اللي تاعب، راهو الفلاح هو سي لو مايون فابل دو لا شين. الفلاح معناها التاجر داخل في الربح خارج في الخساره. الفلاح سي اون كولتور كي سبيكولاتيف، عام تربح عام تنجح عام ما تنجحش. كيفاش تنجم تكون انت ناجح؟ يلزمك تكون عندك معناها مساحه كبيره، ويلزم تكون عندك كيف اون كولتور اللي هي متطوره. ما تنجمش تكون انت تشوف ساعه اللي تراديسيونيلمون ناجح في الجهه نتاعك، اما تاخذ معناها دي فاريتي سيليكسيوني، تعمل دي تكنيك مودرن معناها في الري، في الفيرتي ايريغاسيون. خاطر توا لا بلانت سي ان اتر فيفون مشكل معناها كي تبدا هي تستحق مثال دو فير معناها تعطيها اللي لازمها، مش لازم تعطيها كل شيء. سي بلوز ايكونوميك و سي بلوز افيكاس، سي بلو رونتابل. وبيان سور لازمك تجي قبل الوقت وبعد الوقت. خاطر كيف تجي في الوقت هذاك ما تبدا الاسعار واتين ياسر. معناها انا كيف بديت معناها نخدم اون كونتر سيزون افون معناها اون بريكوس اون اريير سيزون، قبل الوقت وبعد الوقت. خاطر في الوقت الاسعار يكونوا منخفضين ياسر. دونك كما قلت لك دونك الفلاح هو سي لو مايون فابل دو لا شين. معناها التاجر كان ثم لو بري دو مارشي، كان معناها ثم اون سور برودكسيون الاسعار تطيح، هو ما يهموش يقول لك انا نشري من عندك مثال ب 100 وانت لو كو نتاعك مثال 110، يقول لك انا ما يهمنيش انا دونك اللي متضرر هو باقي الفلاح. دونك الفلاح يلزم احاطه كبيره من كل النواحي، معناها تكوين دونك هذا كيف قطاع نعرفوا واللي يخدموا فيه الاكثريه هما نساء، اللي يخدموا في لي شون هما نساء. هذاك زاد ثم احنا سمعنا باللي صار